tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم جيت معكم بواحد الوصفه صافيت اون تارت تاع لي فروي فيها لي فروي تقدري ديري لي فروي اللي عندك. Donc aujourd'hui je reviens vous voir pour une tarte aux fruits. Elle est très simple à faire et c'est très bon. Je vous laisse avec les ingrédients. بالنسبه للمقادير en ce qui concerne les ingrédients عندي 220 غرام تاع لا فارين 220 غرام دو فارين ان سكر فانيي سكر وحده ديال الفاني هنايا عندي 70 غرام ديال السكر سنيده 70 غرام دو سكر ان بودر هنايا عندي 60 غرام دو ويل 60 غرام تاع الزيت وهنايا عندي بيضه وعندي نص انف ونص معلقه ديال لوفور شيميك نص معلقه ديال خماد الحلوى. en ce qui concerne la crème هنايا عندي 500 مليلتر ديال الحليب دافي ما يكونش طايب يكون غير دافي 500 مليلتر دو لي نون بويي مي تياد هنايا عندي 60 غرام دو سكر ان بودر 60 غرام ديال السكر سنيده وهنايا عندي 30 غرام ديال المايزينا هنايا عندي 30 غرام دو فيكول دو مايس اي بي 2 زو عندي هنايا جوج البيضات. هنا بالنسبه لي فروي تقدروا ديروا اي فروي عندكم. هنايا عندي الفرامبواز عندي لي ميرتي وعندي ان كيوي. après vous pouvez utiliser ce que vous voulez enfin la clémentine العنب ليمون اي حاجه عندك في الثلاجه ديريها. وهذه انا هذاك لو بريون كنديروا انايا كنصاوبوا محلي منزلي. Donc ça c'est la gélatine enfin pour donner de la brillance. هنايا عندي 125 ملل d'eau plus 50 grammes de sucre وهنايا عندي 8 غرام ديال الفيكول دو مايس هنايا عندي دونك بالنسبه للغرامات تقدري ديري معلقه تكون عامره une cuillère bombée de fécule de maïs. دونك هنا 125 مليلتر ديال الماء هنايا 50 غرام ديال السكر سنيده وهنايا معلقه كبيره ديال الفيكول دو مايس. دونك نخليكم مع الطريقه. هيا كنبدا بطريقه التحضير. je mets mon huile درت هنايا الزيت هنا جو ميت لو سكر ان بودر ندير السكر سنيده ندير السكر فاني فاني وندير البيضه جو مي مون نوف صافي نخلط هذا الخليط مزيان. Juste un petit peu, pas beaucoup. Hein. Voilà. Et là, je mets ma levure chimique dans la farine. ونبقى نزيد بشويه بشويه. Et je mélange. صافي غادا نبقى على هاد الطريقه حتى نحيد لا فارين كامله اللي عندي وتجمع ليا لا بات ونرجع معكم. صافي هنايا جمعت لا بات ديالي جي راسومبلي ما بات الا جي ان مول je l'ai beurré je mets que du beurre درت ليه الزبده. après هذا انا عندي اموفيبل كيتحايد دونك نتيا ديري اي مول عندك سي با اوبليغاتوار هاد لو مول. دونك après لا بات ديالي هي ولات بحال هكذا. اذا جاتك شويه قاصحه il faut pas hésiter à ajouter un petit peu de lait. زيدي شويه الحليب الا جاتك قاصحه على حسب البيض الحجم ديال البيض. دونك هنا درت ان بابي هنايا درت لا بات ديالي ودابا غادي نبدا نسرحها. غادي نطلق لا بات ديالي غير بشويه
دونك انا دابا غادي نطلق لاباط ديالي وغادي نرجع لكم. ندخلها الفران. Je vais la mettre dans le four pendant 10 à 15 minutes à 170 degrés. Quand je la vois bien dorée, bah c'est bon, elle est cuite. Donc هنايا غادي ندخلها الفران المدة ديال 15 دقيقة على 170 درجة. ومنين نشوفها تحمرات صافي نخرجها. هي دابا على حسب لي فوق، كل واحد والفوق ديالو كيفاش داير، كاين اللي 15 دقيقه، كاين اللي 20 دقيقه، كاين غير اللي 10 دقائق، على حسب لو فوق. دونك غادي ندخلها دابا الفران ونرجع معكم باش نديرو لا كريم. دونك هنا فوالا غادي ندير لي زو ديالي، ندير البيض ندير السكر ان بودر، نحرك شويه ونزيد المايزينا فيكول لو مايس. نسيت ما قلتلكمش انا كان لافاني، نسيت ما قلتلكمش لافاني. الا كان عندكم لافاني اون ليكيد ديروها، سي ميو، كتعطي ان غو زوين لا كريم. صافي دابا جو راجوت مون لي تياد بوتيت ا بوتي. وهنايا نزيدو الحليب ديالنا اللي دافي بشويه بشويه ونخلطو. ابخي غادي ندير نرجع هادشي كامل في الكاسرونه حتى يغلى ليا، ونخليه شي 3 دقائق، 3 دقائق بينما لا كريم تجمعات. Donc je le laisse 3 minutes sur le feu. Et puis bah du coup on mélange, on n'arrête pas de mélanger. Donc Naya, on mélange pendant 3 minutes. Ça ressemble à ça. Ça y est, et je la mets de côté. دونك هنا بالنسبه للجيلاتين ديك الطبقه لا بريانت، كندير هنا الماء 125 مليلتر، كنزيد عليه السكر سكر بودر،
نحرك كل شيء. ابخي كنزيد عليه فيكول دو مايس، مايزينا، وكنشعل عليه وكنبقى نحرك حتى هو كنخليه تقريبا شي 3 مينوت. شري ديجا بخي. الا ما بغيتيش تشريه صاوبيه بحال هكذا، راه كيجي كيعطي نفس النتيجه ديال اللي كنشريه. صافي هكذا، وكنخليه 3 دقائق بلا ما كيغلى. صافي هذا هو الشكل اللي كيكون فيه الناباج ديالي على هذا الشكل هذا. فوالا صايي، هي لا طيب ديالي دابا صافي خرجتها من الفوغ. غادي نخليها تبرد شي شويه وندير معكم المونتاج. صافي دابا غادي نبدا المونتاج. Non, non, non. لا الطاغط ديالي كتجي على هذا الشكل. شفتوا هاد لا بريونس سي في ميزون. دونك فوالا هذه هي لا طاغط ديالي كتجي واعره. دابا تقدروا تخليوها عاود شويه في في الفران، ولا لا الفران ماشي الفران، الثلاجه. vous la mettez un petit peu au frais et après bah c'est bon. شفتوا كتجي فنه واعره. Voilà, بصحة والراحة. Et je vous dis Inch'Allah à la prochaine fois pour une nouvelle vidéo. Soit beauté, soit cuisine, soit un vlog, je sais pas encore. Donc je vous embrasse toutes et tous et je vous dis Inch'Allah à la prochaine fois. Un gros bisou. Salam alaikum.